السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الفيديو تاع اليوم البنات، كما راكم تشوفوا، راني رايحة نخدم معاكم ال look هدايا اللي راكم تشوفوا فيه. كما راكم تشوفوا بلي راهو جاي كامل في ال mat وما فيهش كامل ال glitter، وتانيك مخدوم بالالوان اللي راهي اكثر طلبا. وكما شفتوا بلي الفتحة تاع عينيها كيفاش راهي. donc تبعوا معايا الفيديو هذه اللي راني رايحة نديرها لكم ان شاء الله تفصيلية. وهذه هي الموديل تاعي اللي رانا رايحين نخدمو فيها المكياج تاعنا اليوم. اول حاجة البنات يعني نبداو بها هي ترطيب للوجه، ومن بعديكات نبداو نديرو في الحواجب. bien sûr الحواجب هما الولا في المكياج، كما عودتكم دائما في المكياج تاعي هي اني دائما نبدا بالحواجب. والجل هدايا البنات اللي وريته لكم déjà من قبل وهضرت لكم عليه ودرت لكم فيديو تفصيلي عليه كيفاش نخدموا به. donc لهنا كما راكم تشوفوا هي حواجبها يعني اصلا راهم شابين، alors طلعتهم لها انايا بالجل، ومن بعد بدينا نعمروا ال vide. ال gel هذا البنات فاش مليح هي انه يمد لك يعني يزيد يعطي لك l'espace في عينيك. واحد الوقت قبل ما يكون كاين جل هدايا، وحده كي ما يكونش عندها بزاف l'espace في la paupière تاعها، شغل نحصلوا معاها هكا شويه، mais كي راهو كاين جل هدايا تولي تبان العين يعني كيما نقولوا واسعة. وثاني خطوة البنات نديروها هي كيما على بالكم بلي لازم يكون عندك ال pinceau تاعك يكون في ال plat، ونبداو نطراسيو تحت الحاجب، يعني هو اللي راهو رايح يزيد يبين لنا la forme مليح تاع الحواجب. الا كانوا عندك الحواجب معمرين، donc بلا ما تزيدي تعمريهم تيا بال crayon، ولا كان حواجبك ماشي معمرين، alors لازم يعني تعمري ال vide. كي ديري جل لازم تبداي تعمري في ال vide اللي عندك. ودوكا البنات شوفوا انا لهنايا يعني دائما نبدا بالدمج بال pinceau الكبير كيما اي وحده. donc لازم تستعملوا ال pinceau يكون عريض كيما هدايا، و toujours نحب نبدا باللون اللي يكون clair. كي نبدا بحاجة كلير يعني باش ما كيما نقولوا المكياج تاعي ما يتغنجقليش، هكا باش تجيك الخدمة سهلة وتجيك الخدمة تاعك نقية. وهنايا بعد ما كملت اللون تاعي الاول كيما راكم تشوفوا، donc زعما نقولوا الا كنت كي حبيت maquiller بال rose violet، les couleurs هادوما toujours يعني نبداو beige rosé هكا نديرو الدمج تاعنا الاول، ولا كان زعما حاجة كيما نقولوا هكايا بال marron nude وكامل، رانا رايحين نبداو بال marron ولا بالباج ولا اي لون يكون في ال clair. بعدها لهنايا باش نبداو نديرو في الالوان الغامقه اللي رانا رايحين نحوسو عليهم، نبداو نغمقو في اللون تاعنا، نفونسيو فيه حتى نتحصلوا على الدرجة اللي رانا حابينها. donc لا حبيتي foncé بزاف ولا راكي حباتو يكون في ال clair، هذه ترجع ليك نتيا اكيد كيفاش راكي حابة تماكيي. والخطوة اللي رانا رايحين نديروها دوكا يا البنات هي بال pinceau هذايا ال plat اللي درنا به مقبل الحواجب، هو رانا رايحين نديرو به la forme تاع العين اللي راكم تشوفوا فيها دوكا. واكيد تكون عينك ميزانك، دوك لا كنتي كيما نقولوا تعرفي تخدمي بهذه عينك ميزانك، تبعي la forme باش تخرجيهم زوج كيف كيف. sinon تقدري ديري خط من الفوقه، ديري خط من تحت يعني juste فوق شفارتك وتحلي عينك. كي تشوفيها قاست لك الفوقه في الجفن الفوقاني يعني تماك كي رايحة تبداي تراسي، mais هي من الاحسن ان يكون عينك ميزانك خير. هنايا دوكا كيما شفتوا راني كملت العينين للزوج، دوك نبدا ندير الدمج بيناتهم، نبدا نشف ال fond de teint هذيك كيما راكم تشوفوا، ونبدا شغل نرمي فيها حاجة خفيفة برك ال fard à paupières هذيك، يعني باش ما تقعدليش خط هكا، باش تكون كاينه dégradation شابه بيناتهم. دوكا نبدا نطبطب بها فوق العين، ومن بعد كات باش نبداو نخدموا بال pinceau. وهنايا دوكا البنات اللي رانا رايحين نبداو نديرو يعني الدمج بين هذيك ال fond de teint وبين ال fard à paupières اللي درناها مقبله، باش ما تقعدلناش مخططه، يعني ما تجيش كيما نقولوا خط في الوسط، نحب تكون كاينه dégradation بيناتهم. ودوكا لهنايا حكمت fard à paupières جاية في ال clair كيما راكم تشوفوا لهنايا في الباج، وبديت نحطها يعني في جفن العين. ودوكا لهنا البنات انا رايحين نروحوا لرسم الايلاينر. انا لهنايا نستعمل la marque Inglot، كنت وريت لكم déjà البنات كامل الماكياج اللي نستعملوه، وال palette كنت خدمت لها بال palette تاع P. Louise. وبعد ما لهنايا كملت لها الايلاينر، دوكا درت لها الجل هدايا اللي باش يفيكسالي ال fond de teint مليح فوقو وما يعرقليش وما يتزيتليش. donc هذا الجل البنات هايل، ننصحكم به، وراه السعر تاعو يدير 380 الف ب la marque Kryolan. ولا هنايا كما شفتوا رانا مع ال fond de teint. دوك نزيد تاني ندير لها les faux cils. كما على بالكم بلي les faux cils هما اللي يزيدوا النص في المكياج، يعني تجي الخدمة ب les faux cils بزاف شابه. ونديروا لها اكيد la poudre libre من تحتها، يعني باش نقدروا نطراسيو العينين ملاح. وانا لهنايا اخترت اني ندير لها نكحل لها بالباج الداخل، يعني باش تبان عينها كبيرة. وكاين تقدروا ديروا même الابيض، mais الابيض ما نكذبش عليكم البنات انا ما نحبوش وما يعجبنيش كيفاش يجي، donc نختار دائما اني ندير بالباج. وبعد ما نكملوا الباج هذاك لداخل العين باش نبداو نديرو في ال fard à paupières من تحتها، تكون على حسب اللون تاع ال fard à paupières اللي خدمناها من فوقها، كما تقدري تكحليها. donc هذه كل وحده وعينها، كل وحده وجهها، donc هذه ترجع لكم نتوما. وهنا البنات دوكا شوفوا حكمت بدلت ال pinceau، جبتو شوية عريض على اللي كان عندي، ونبدا كيما راكم تشوفوا هكايا تروحي وتجيبيه باش تجيكم يعني يولي يبان من تحت flou، فهمتوني؟ ما يبقاش يبان شغل خط هكايا مستقيم. وكي نكملوا نخدموها نحكموا pinceau كيما اللي راهو عندي وننفضوا كامل la poudre libre اللي درناها. ودوكا لهنايا راني رايحة ندير لها les faux cils. وبعد ما درت لها les faux cils نزيدو نديرو ال contour ونديرو highlighter، fard à joues. donc هادو العفايس هما تاني الصح في المكياج. وال rouge à lèvres لهنايا كما شفتوا درت لها ال contour هذاك الاولاني foncé باش بديت ندخلها في ال clair، يعني حبيت تجيني dégradation فيهم. وهذه هي البنات النتيجة النهائية اللي خرجت لهم. ان شاء الله نتوما تكونوا استفدتوا من الفيديو هذه. ولا هنايا كيما راكم تشوفوا بلي راهو يبان المكياج مع la coiffe.